البنات بصراحة كنتمناو كنتو معنا في هاد المنطقة ديال اقجور. صراحة واعرة واعرة بزاف، غزاله، مناظر خلابة، كلها شلالات، كلها جبال تبارك الله. طبيعة بصراحة مناظر خلابة كما كتشوفوا معنا. مازال ال groupe الاخر ما لحقش بينا، جلسنا كنرتاحوا هنايا في هاد البليصه. هانتوما كما كتشوفوا كاينين بليصات ديال الاستراحة فين كنجلسوا نتسناو اللي مازال ما لحقوش بينا. هانتوما صراحة غزاله غزاله، ولكن بقى نعيا نوصف لكم ما غاديش بصراحة. كما الواحد زعما يكون كيشوف هاد المناظر مباشرة وكيعيش الاجواء ديال هاد المنطقة وهذا غزاله. كنتمنى من الله لكل وحده فيكم تجي ان شاء الله تشوفوا قريت وتجي تزور اقشور. داكشي غزال ما شاء الله. تنوليو عاد نتغداو، بقاو معايا البنات. ما شاء الله على طويلنا تبارك الله. هانتوما شوفوا المطعم اللي غادي نتغداو فيه. هانتوما تبارك الله، شنو سميت هذا المطعم؟ مطعم اقشور. ها هو مطعم اقشور تبارك الله. عندهم واحد الماكلة بنينه، الا جيتوا راه ما غاديش تندموا البنات بصراحة، كلشي عندهم زوين، لا فطور ولا غدا. بنات هانتوما حنا غير بين الجبال ما شاء الله. شوفوا شوفوا على منظر، حنا رحنا هنا صراحة مناظر خلابة، شي واعر، غير الجبال غير جبال، واحد شنو لكم شي واعر واعر بزاف. هانتوما شوفوا القنطرة الله كيسموها هنا اقشور، قنطرة الله. ضروري اللي جا خصو يزور هاد المنطقة، هاد البلاصة هادي فيها الشلال ما شاء الله، كلها غير جبال جبال جبال. صراحة غزالة غزالة. البنات حنا وصلنا للشاون. هانتوما تبارك الله راه عارفين الشاون كتمتز بديك اللباس التقليدي، فيها بزاف حتى هي ما يتشاف بصراحة. الشاون الزرقاء تبارك الله كلشي فيها غزال، فيها هادشي طبيعي، الكرموس، الزيتون، خلاص الزعتر، كلشي تبارك الله. كدوز من حداهم ريحه غزاله غزاله يا البنات.